السلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، نبدلوا شويه من الروتينات والكوزينه المهم راكم عارفين الفيديوهات والجولات في اكسيون. اليوم ان شاء الله بغينا نديروا ان فيديو كيفاش تلاقيت انا وامير. دونك معايا امير اللي هو الزوج ديالي سي بوليحيه لو باربو. Tu dis salam? Salam alaikum. Salam alaikum. On dirait que t'as pas envie de parler. Moi, ça m'a pris du temps pour qu'il accepte de faire une vidéo avec moi. ما بغاش البنات يصور معايا كل نهار كيقول لي نصوروا نديروا فيديو. اليوم ما كاين ما يدار، قلت له صافي غنحط الكاميرا ونهضروا، راني ما غنبينكش حيت انا ما غنبانش. المهم ما عليناش. كنت قلت لكم البنات كيفاش تلاقيت انا وامير. نعاود لكم القصه. نو المهم البنات هو يهضر وانا غنطرج لكم. قال لك او ما ابلي، انا عيطت ليه في التليفون بوغ جوست باش تعرفوا. عيطت ليه في التليفون حيت كنت خدامه في ان سونتر دابيل في المغرب ديال لي زاسيورونس في طنجه. فوالا جتي ابلي ابري Diallo. j'ai dit allô, tu es dans les détails. Et après Vous voulez me refourguer une assurance d'assurance dans Voilà. les commentaires. كنت بغيت نبيع ليه واحد الكونطرا داسيورونس Emma Chevalier. ايما شوفاليي. هذه هي السميه اللي كنت خدامه بها بوندون 5 ans البنات. كانت سميتي ايما شوفاليي. اي كليون في التليفون اللي كيدوموندي لي سميه ولا كون جو مو بريزونط كنقول ايما شوفاليي. وفاش عيطت ليه يعني ضروري حنا كنعيطوا باش كنبيعوا الناس، كندومونديو هذا كندومونديو لو غيب، يعني كتكون فريمون اون فونت ولا بيرسون كي تاديرا بوندون ان ان عنده ان موا باش يديسيدي. المهم سا سي لي ديتاي. ابري qu'est-ce qui est arrivé au cours de la conversation. المهم عيطت ليه وبريزونطيت ليه البرودوي وبقيت كنهضر انا وياه، وما هضرناش غير على البرودوي لحقاش لا فونت ما يمكنش تهضري على داكشي اللي كتبيعي، خصك شويه يكون واحد الاحتكاك مع الكليون. on a parlé de quoi? De boire un coup à Paris. Oui, ça c'est à la fin. De boire un coup à Paris. كنت كنهضر انا وياه وداكشي. واحد المومون il m'a posé une question. il m'a dit عندك زعما ان اكسون، عندك اكسون، واش انتي من كيل اوريجين؟ يعني ماشي فرنساويه. قلت ليه انا نو جو سوي ايطاليان باسكو ايما سا في ان بو ايطاليان. ايما شوفالي جو سوي ايطاليان دوريجين، لحقاش ملي كنهضروا واخا تكوني كتهضري فرونسي كورامون يطيرك الكليان في التليفون. واس مومون لا باش زعما ما نتفرش قلت ليه كنا كنهضروا، قلت له جي يعني ان جور بوتيتر اون بوغا بروندر ان فير انصامبل وداكشي. وقال لي فين؟ قلت ليه في بولفار اوسمان، لحقاش لو سياج ديال ديك لاسيغونس اللي كنت خدامه معاهم كاينه في 61 بولفار اوسمان. حنا لي زادريس والتليفونات كنكونوا حافظينهم بار كور باش ملي كيسولك الكليون ما كيعيقش بك. كوميم راكي في المغرب خصك تكوني عارفه لي زانفورماسيون بار كور ولا كيكونوا مكتوبين قدامك تتقوليهم نيشان. وقلت لي صافي شي نهار زعما اون فا بروندر ان فير ان تي كافي يعني في بلاصه اوسمان. اون ا بري ان كافي او با؟ Tu m'as dit t'appelles pas Emma Chevalier. وي كان مريضه البنات وما كنتش كملت معاه ديك لا فونت ديالي. هضرنا 40 مينوت البنات كوميم. on a parlé 40 minutes à peu près. on a parlé de tout et de rien. هضرنا على لا ريليجيون، هضرنا على بزاف ديال الحوايج. ومن موراها صافي ما كملتش معاه الهضره. ودازت تقريبا ما عرفتش شحال. سا باسي كومبيان دوبي البروميي ابل؟ je me rappelais pas. وانا خصني نعيط ليه باش pour verrouiller la vente. 3 mois. 3 mois, c'est ça? Entre le premier appel et puis après je suis venu au Maroc. Non, et après le deuxième appel moi je dis. Ouais, je sais plus. صافي في المره الاخرى فاش عيطت له انا عيطت ليه وقلت ليه بون فوالا راه صافي درت معاه. عيطت ليه وقلت له خصني نكمل لا فونت وداكشي وكملها معايا. ملي قال لي راه مريض وداكشي انا عيطت ليه وقلت ليه جيسبر كو سي بيان بور توا وهادي وراه فيت بور دي ريزون بروفيسيونيل. كذبت عليك وانا راه ما سميتيش ايما شوفاليي، سميتي نوال وانا كنسكن في المغرب وراك عارف الخدمه وداكشي ونا با لو دروا وماشا. وهو ما كانش قال لي انا حسيت بانك كذبتي عليا ايما شوفاليي. يعني سا سونطون كي ان اكسون مي سي با ايطاليان. صافي وبقينا كنهضروا هكا في ديك الساعه. كان سكايب بزاف، بقينا كنهضروا في سكايب في التليفون 3 mois. J'ai parlé plus que toi. Ce que tu as dit, au mois de novembre, fin novembre, c'est mon anniversaire. Pourquoi tu parles comme ça? Parle normal. Si tu veux venir, tu seras le bienvenu. Mais pourquoi البنات راه ما كيهضرش هكا، ما عرفت بالو كيهضر هكايا. واش سي لا كاميرا qui te fait ça? Je t'ai appelé, je t'ai dit bah tiens j'ai acheté, je vais 10 jours au Maroc, j'arrive à Tanger.
Mais pourquoi tu parles comme ça là? Parle normal. T'es gêné avec la caméra? كنت كنهضر انا وياه وبقيت كنهضر معاه على الانيفرسير ديالي. كان في موا نوفمبر. البنات حنا في الخدمه ملي كيكون شي انيفرسير سورتو لا كانوا 2 و 3 بيرسون كيديروا لنا ان سول انيفرسير. المهم بقينا كنهضروا على هادشي وهو حتى واحد النهار عيط ليا كنهضر انا وياه وقال لي راه جي بري البيي جو في فينير او ماروك لو 19 سي سا. وي يعني 3 موا من مور داك البروميي ابل. انا ما صدقتوش يعني قلت هذا راه كيتفلا وصافي. هو يوريني البيي البنات في التليفون. تو مونطري البيي سور سكايب. صافي عرفت داكشي داخل في المعقوله البنات. معنا كنت غير انا وما كولوكاتريس يعني باش يجي ما يقدرش يجي عندي فين كنت ساكنه في طنجه. كانت واحد البنت ساكنه معايا دونك نو با سعاد سيام فوالا. اي ابخي عيطت لماما وقلت لها راه كاين واحد السيد وهذا نورا هي ماما. قلت لها راه كاين واحد السيد ها شنو راه غيجي من فرنسا وراه خصنا نتعرضوا له في المطار وراه غيجي وغيجي عندنا للدار يتعرف على العائله وداكشي الا كانت شي حاجه سيريوز وصافي. هادشي اللي كاين. هذه هي القصه ديالنا كيفاش بدات البنات. وصافي جا وتلاقينا له في المطار انا وماما. مشينا نيشان المدينه اللي كنسكنوا فيها وشاف جداتي شاف خويا الله يرحمه. المهم شاف لا فامي القريبه بزاف وصافي ودر صافي. نهار العيد ميلاد البنات كانت الخطبه تما. كان طلبني من الوالده ديالي ومن الاخ ديالي درنا واحد البتي كاطو وصافي. كانت لا فامي تري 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 بروش. كانوا مي كوزين خالاتي. المهم كانت شي حاجه صغيره فريمون صغيره. صافي تما اون روتورني ا طونجي بور فوار بور لي ديمارش يعني ديال الزواج. البنات اللي دازو فهادشي كاينه لا سي سي ام كاينه بزاف ديال لي تروك. اول حاجه مشى هو دخل غير هو باسكو سي لا بارتي فرانسيز. الا ما عندكش باسبور ما تدخليش غير هكاك باسبور احمر. مشى قال لهم بون فوالا اون فو سماريي وبغيت ندير اون دومون شنو خصني ندير. قالوا له اول حاجه خصك دير هي لا سي سي ام سيرتيفيكات كاباسيتي او مارياج. هذه اي واحد بغى يتزوج في المغرب من جنسيه فرنسيه ضروري ما خصو يدوز منها. دونك هذه كانت اول ايتاب وعطاونا ان رونديفو من بعد باش خرجت لينا باش مشينا داروا معنا واحد لونتروتيان. هو في اون شومبر وانا في اون شومبر كيشوفوك يعني كيفاش تلاقيتو واش كتعرفي عائلته فريمون واش كاين واش بصح غيكون ان مارياج فري ولا غير مارياج بلون. صافي هادشي اللي كاين. ومهم المراحل ديال الزواج البنات الصراحه دازت علينا اون فريمون غاليري بور لو مارياج pour les papiers et tout. Non mais j'ai géré depuis la France. non mais الصراحه تقال البنات داكشي ديال المغرب فيه دي زالي روتور وصايب هاد الورقه ودير فوتوكوبي وسير عند العبدول وسير لوزاره الخارجيه سير هادي عاد بوغ لا سي سي ام. انا راه كنت مشيت للرباط صايبت ليه واحد الورقه في وزاره العدل. المهم كاينه الورقه الزواج المارياج ميكست صعيب بزاف. ماشي اي واحد يقدر يجي للمغرب ويتزوج مغربيه كل اجنبي. زعما تاكدوا هذه منها البنات 100%. كانت واحد المرحله اللي طويله وكانت واحد الايامات كنبقى كنت عييت الخدمه والجري ديال الورق من هنايا. واخا الوالده ديالي كانت معاوناني مي سي فريمون سايتي لا غالير. مي الحاجه اللي كانت زوينه هي منين صافي سالينا المارياج وكل شيء منين جا هو هنا انا الورق داروا ديالي يعني جيت بسرعه جيت دغيا وجيت لقيت الكارت فيتال واجده. لا كارت فيتال اللي ديجا بريت. هذه اللي كنقولها له ما كيصدقنيش البنات. الكارت فيتال هي الكارت ديال السيكوريتي سوسيال. غير جيت قدرت نمشي للطبيب كانت عندي لا كارت ديالي بوحديتي. الناس كاين اللي كدير لهم واحد البنت كنعرفها في باريس صاحبتي كنهضر انا وياها كانت كتقول لي وانا باقا شي عام وهي كتسنى باش تخرج ليها لا كارت فيتال. مي انا راجلي عنده فريمون مع الورق يعني جيت لقيتهم صايب كل شيء. سيتي ماريي افيك اون ماروكان. 11 mars au Maroc et le 9 juillet t'étais en France. Oui, le 11 mars تزوجنا و le 9 juillet كنت جيت ديجا لفرنسا. كنت جيت وكنلاحظ لي غيكون رمضان البنات. لو لوندومان ça a été le ramadan. Tu te rappelles? لو لوندومان ولا لابخي لوندومان؟ نو دوزت وصلت ودوزت غدا وبعد ليه كان رمضان البنات. J'ai acheté le billet d'avion avant d'avoir l'accord de ton visa. Oui, راه كيهضر جيني البنات. il est gêné pour parler. je pense que c'est parce que c'est la première fois. هو راه ما كيهضرش هكا. نهار الرونديفو اللي كان عندي زعما واش غيعطيوني الفيزا ولا لا قطع عليا سيمانه قبل. انا كنقول له مشاو رفضوا شي حاجه كيقول لي علاش غيرفضوا ما غيرفضوش سي ما فام. مي خدينا البيي لانه كنلقى واحد البيي رخيص في اير عربيه مع اير عربيه و اليوم وي اول مره هبطت في ليون قطع عليا البنات وباقي ما واخداش الفيزا. كازابلانكا هاي ركبت من كازا وجيت لليون وجا عندي تيتي توا افيك طون فرير. جا عندي هو وخوه
وولد اختو لوكا وصافي. وجيت لقيتو معمر الثلاجه حيت كان كيحسب لنا رمضان غيكون لا غد ليه. طافي اشتي دي زو دي بوليت دو فيوند حلال كوا دوطخ. جو مغابيل كو طافي اشتي دي تروك. حد لقيتها البنات غلبوا هي الدموع. اهم حاجه انه منين جات فاهم مع العائله ديالي وتفاهم مع الوالده ديالي مع خويا. هنا غنتفكر جداتي كانت دائما البنات كتقول لي انتي ما يصلحلكش مغربي. اونتر بارونتيز البنات ما تاخذوهاش مني بحساسيه وتقولوا لي انا كنعاير ولاد بلادنا وكنعاير المغاربه والمغاربه وهذه. انا كنقول لكم في يعني انا بيرسونيلمون je disais que ma grand-mère elle disait toujours que moi je devais me marier avec un français ou un étranger, un européen. حيت الكاركتر ديالي البنات ماشي صعيب، عندي واحد الكاركتر في الشكل وكيعجبني اللباس، كيعجبني نخرج، كيعجبني ما عرفتش كيفاش غنقول لكم. وجداتي ملي كانت كتشوفني وكنخدمه وديما اكتيف كيعجبني نتحرك من هنا لهنا لهنا، ما عمرني ما كنت فريمون كيعجبني نجلس في بلاصه وحده. راه دايوغ البنات انا 17 عام جي كيتي شي موا، يعني خرجت من دارنا ومشيت باش نقرا في فرنسا. ما كنت دايره لا لافاك في المغرب لا حتى شي حاجه. من الباك شديت الطياره، يعني صافي هذيك كانت عندي ديك القابليه انني نسافر ونتلاقى مع ناس ونخرج وشتاتي دائما كانت كتقول لي انت ما غاديش يصلح لك بنتي مغربي غيعذبك وغيقهرك وغيدير لك كما قلت لكم. مع احتراماتي للمغاربه فيهم ولاد الناس وفيهم راه الزوين والخايب كما مشيتي حتى الاوروبيين فيهم. مي انا كنهضر على الشخصيه ديالي انا والرؤيه ديالي للحياه والحوايج اللي فيا انا كبيرسون. الناس اللي كيعرفوني تالمون كانوا كيعرفوني مزيان بحال جداتي كانت ديما كتقول لي هاد الهضره هادي، كتقول لي انت ما بنتي ما يصلحلكش مغربي، الكاركتر ديالك في شكل وكتبغي تعيشي وكيعجبني نضحك واللي كيقولها لي راسي كنديرها. كنقول لكم خصكم تكونوا بحالي، مي انا دايره هكا. وصافي ومنين جا امير وتعرف على دارنا داكشي خويا فرح. واخا خويا ديك الساعه كان المرض يعني كان بادي فيه المرض يعني كان باقي كيتمشى على رجليه، مي كان فرح وامير ما عندوش الوقت. يعني قلت لكم الدرجه د لا سي سي ام درناها في اول مره في حياته غيجي للمغرب. نورمالمون راه كاين الناس اللي كيرفضوا ليهم على هذه، مي حنا يعني غير باغ شونس وكان ربي واقف معنا. يعني يقول لك كيفاش هذه تلاقيتها اول مره سايتي كوميم ان كو دو شونس كون ا دوموندي لا سي سي ام pour ton premier voyage au Maroc. Tu vois, parce que ils peuvent dire oui, c'est la première fois que vous vous rencontrez, déjà vous pensez au mariage. Tu vois ce que je veux dire? Il y a quelque chose de louche. مي الصراحه درناها في يد الله. و يعني كانت ديك 3 موا اللي تعرفنا فيها سور انترنت يعني ما عكسوش لينا، خصوصا اني كنت كنهضر معاه شاك جور وكنهضر مع دارهم، ويعني كنت كنعرف بزاف ديال الحوايج عليه، على الكوتيديان ديالو، شنو كيدير شنو ما كيديرش. ف هي من الاحسن الانسان يتلاقى المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه باش زعما يتعارف. مي لهنا الحاله ديالنا انا قلت لكم 3 موا دوبي هذاك لابيل اللي هضرت معاه كان ديجا جا للمغرب ودرنا الخطبه، ومن بعد صافي جاو المراحل ديال المارياج ديال العدول والترانسكريبسيون ديال نونت، ومن بعد دوزت داك لو تيست ديال الفرونسي. صافي من بعد جو ديبوزي بور لو فيزا، ومن بعد خرجت ليا الفيزا وجيت لهاد البلاد السعيده. جي اوبليي كيك شوز؟ Non? T'as quelque chose à ajouter? Je te sens très gênée. Slama. Tu peux déjà finir? Bon voilà البنات، j'espère نكون قربتكم شويه مني غير دي كونري. ان شاء الله قولوا لي بغيتو بحال هذا النوع ديال الفيديو، غادي نحاول نلقى لونغ اللي نقدر نصور فيه وتشوفونا بجوج كليرمون من القدام. فشكرا على